كما كنعرفوا، المواعيد عهود، وملي كنبغيو نلتزموا بالوقت ما كاين ما احسن من طريق المسرحه ديال Busway. اليوم في بيني لينا واش انت كازاوي، غنسولوا الركاب ديال Busway واش حافظين ال réseau مزيان. مرحبا بكم معنا. الله يبارك فيك اختي. شكرا. لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، كلشي بخير. اين خط ديال Busway نشد الا كنت ساكن في السلمية وعندي موعد في المستقبل؟ وقال 1019. ما قلناش لك ال numéro de série. تسنى، لا تسنى. النمرة ديال الخط. واحد. متاكد؟ متاكد. عندك الحق تكون متاكد، جواب صحيح. نسيت على الرقم. دغيا نسيتيه. هذا. شنو هذا؟ Busway. ولكن اش من خط ديال Busway؟ Busway نمرة 1. تبارك الله عليك، نمرة 1. BW 1. اللي هو Busway 1. تماما، ما عندي ما يتسالك. الربعة لا. مازال ما عندناش ال Busway نمرة 4، ولكن إن شاء الله في المستقبل. كدير ديما هاد ال trajet؟ أنا ساكن في حي شريفة، كنمشي حتى لعين السبع. نافعك بعدا la carte d'étudiant. Voilà، عندي la carte d'étudiant exactement. كل ما كانش carte d'étudiant ما عنديش كيفاش نمشي. الحمد لله. كنتمناو التراموي وال Busway يكونوا نافعين أكثر وأكثر التلاميذ والطلبة في طريقهم للنجاح إن شاء الله. وحنا نتلاقاو الحلقة الجاية مع سؤال جديد.